أسعار عملات اليوم الأحد 6 نوفمبر 2022 في البنك الأهلي. سجل الدولار سعر الشراء 24.15 وسعر البيع 24.25، وسجل اليورو سعر الشراء 23.52 وسعر البيع 24.16، وسجل الجنيه الاسترليني سعر الشراء 26.92 وسعر البيع 27.59، وسجل الريال السعودي سعر الشراء 6.42 وسعر البيع 6.45، وسجل الدرهم الإماراتي سعر الشراء 6.58 وسعر البيع 6.60. وسجلت أسعار العملات اليوم في بنك مصر. سجل الدولار سعر الشراء 24.15 وسعر البيع 24.25، وسجل اليورو سعر الشراء 23.52 وسعر البيع 24.16، وسجل الجنيه الاسترليني سعر الشراء 26.92 وسعر البيع 27.59، وسجل الريال السعودي سعر الشراء 6.42 وسعر البيع 6.45، وسجل الدرهم الإماراتي سعر الشراء 6.58 وسعر البيع 6.60.